السلام عليكم، شلونكم حبايبي؟ شلون صحتكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا اسف اخاف تاخرت عليكم، الله شاهد مريض وحتى صوتي الى هسه مريض. تقريبا صار لي فوق الاسبوعين ثلاثة انا مريض واقع بالفراش، الله شاهد. المهم نرجع لكم بحلقة جديدة من برنامج أوزان الشعر الشعبي العراقي. اليوم الوزن وزن الأبوذية. وزن الأبوذية من بحر الهزج. تفعيلة الوزن مفاعيل مفاعيل فعولا. ناخذ إيقاع وزن الأبوذية. طبعا حاخذ لكم أسهل أغنية اللي هي الفنان سيف عامر. الأغنية تقول: حبيب الزاد بغيابك أقطعه، ومن جو الضلع قلبي أقطعه، إذا غيرك خذك مني أقطعه، لأن مخصوص حبك بس لي. طبعا إذا نجي نغنيها، طبعا أنا ما أقدر أغني مريض الله شاهد، بس هغنيها ايش قد ما أقدر، يعني أنطيكم وأفيدكم إن شاء الله بإذن الله. حبيب الزاد بغيابك أقطعه، مفاعيل مفاعيل فعولا. حبيب الزاد بغيابك أقطعه، مفاعيل مفاعيل فعولا. هذا هو إيقاع الوزن. ننتقل على الأمثلة. ناخذ أبوذية للشاعر صادق الجهلاوي: يروح الفرح ما فد يوم تملاك، فقط بس النوايب بيك تملاك، يا مومن خاف ربك عيب تملك قلب مملوك صار سنين لي. هغني بس البداية: حبيب الزاد بغيابك أقطعه، يا روحي الفرح ما فد يوم تملاك، فقط بس النوايب بيك تملاك. okay، يا روحي الفرح ما فد يوم تملاك، مفاعيل مفاعيل فعولا. كلش مبينه. ناخذ مثال ثاني للشاعر ايضا صادق الجهلاوي: بحلم شفته وصحت له ارجوك بت بيت يمي، وقطع لي القلب بت بيت، تركني وصار حالي حال بت بيت متيهه وحولت عتكا وليه، وحق الذي يتسمى طفى الكون، احس من قادها بعيني طفى الكون، ببطنها ريت لا خضر طفل كون، عسى يملها وترد النوبلية. مثال أو أبوذية للشاعر سعد محمد الحسن: لي بالمعالي كان ما كان، وعلي هالسيت جعبا كان ما كان، بطران ويسولف كان ما كان، ولك يا كان والكانون بيه. طبعا هو هذا وزن الأبوذية، وزن سلس وسهل، بس يحتاج له اتقان. اتقان يعني تصير عندك خبرة وتمارس على هذا الوزن ايش قد ما تقدر. اللي يسألني عن المشطر، هو جتني أسئلة عن المشطر. المشطر ينكتب بيتين أبوذية وبعدين تكمل جوا مجزوء التجليبة. انت بعد بكيفك تريد تحط مفاعيل جواها مفاعيل ومفاعيل، يعني هاي بكيفك انت بقت يمك. زين، انطيكم مثال هيك صغير من شيء انا كاتبه بالمشطر. محبس هالوضع تاهت يا هالبات، بيوت مفتحة الشارع يا هالبات، عمر انطيك من عمري، وطن متخوصر بصدري، قدت الوصية من الماي، اخوتك لا تظل حفاي، هي وصية من احساس شفوا ريحة العباس، يا قاعد خضر الطلقة يا هلبة نار ومن تخمد تعيل بيه. طبعا اذا نرجع محبس هالوضع تاهت يا هلبات، كلش مبينة، مفاعيل مفاعيل فعول، بيوت مفتح الشارع يا هلبات، مفاعيل مفاعيل فعول، عمر انطيك من عمري، مفاعيل مفاعيل. حتى لا تيها عليكم انطيكم ايقاعها. عمر انطيك من عمري، اذا ترجع للتشليبه، للحلقة مال التشليبه، تلقاني منطي مجزوء التشليبه. مجزوء التشليبه على اغنية نور الزين، الاغنية تقول ليش اللي تحب سنين، ليش اللي تحب سنين. okay نرجع، عمر انطيك من عمري، عمر انطيك من عمري، وطن متخاصر بصدري، قدت الوصية من الماي، اخوتك لا تظل حفاي، هي وصية من احساس شفوا ريحة العباس، الى نهايته. انت قد ما تقدر تكمل هاي بعد بقت يمك، يعني مو الا بالمشطر، يعني مو الا الابيات اللي تكملها فد 60 بيت او 70 بيت او 50 بيت، انت بقت بكيفك، تريد تكملها 1000 بيت كملها 1000 بيت. زين انت ما مقيد ب4 ابيات او 5 او 6، ايش قد ما تكمل كمل. وشكرا على متابعتكم، تقدرون تتواصلون وياي عبر الفيسبوك، هسه احط لكم اياه هنا على الشاشة، اخلي لكم المكان تواصل شلون تتواصلون وياي بضغطة زر واحدة على صفحتي الشخصية باليوتيوب، تقدرون تتواصلون وياي. واشكر تواصلكم واتمنى ان استفاديتم من الحلقة. تحياتي.